مساء الخير عليكم جميعا، أهلا بكم مرة تاني. معكم أخوكم فادي من قناة ميلانيال ليرنينج. هنكمل مع بعض اللي بدأناه في الريشيو. النهاردة هناخد الحاجة التالتة في الريشيو، وهي قبل ما أبدأ الريشيو إيه المفروض أعمله، اللي هي العناصر اللي المفروض تكون متوفرة قبل التغيير على الحجز. حلو. أولا رسوم التغيير للتذكرة المصدرة عن طريق الانتر اف كيو دي. تمام. الانتر خلينا نكتبه هنا، مش مهم. لا خلينا، هو الاف كيو دي ده الانتري بتاعنا. هنشوف الرسوم تغيير التذكرة بتاعتنا عن طريق الاف كيو دي. احنا عرفنا طبعا قبل كده في الادفانس ازاي نجيب البناليتي او الرسوم الالغاء التغيير النشو والكلام ده، وقلنا هنشرحه، ادينا بنشرحه حاليا. الاف كيو دي ده اللي بجيب بيه، اللي هي مثلا اف كيو دي مثلا كويت. خلينا نقول كده مثلا، خلينا نقول على بعض اف كيو دي كويت كايرو سلاش ايه ام اس وليكن، ولا خلينا على الاتحاد حاليا عشان ما فيش ام اس سلاش مثلا 25 ديسمبر سلاش تشارلي ليما. يعني مثلا ده على الاتحاد يوم 25 ديسمبر، ديت 25 ديسمبر على الاتحاد من الكويت للقاهرة على الكلاس ليما. وهنشوف ازاي برضو نعرفها. طيب ايه المفروض اعمله بعد ما اجيب عشان اشوف البنالتي صح؟ ايه المفروض اعمله؟ الحاجات اللي شرحناها، الكلمات اللي شرحناها كلها هي اللي هنعملها. هنشوف غرامة التغيير عبارة عن نو شو ولا قبل السفر ب 24 ساعة، في نو شو ولا ما فيش اصلا. تمام. هنشوف قبل السفر بكام ساعة المفروض النو شو بتاعها، لو هي مثلا بكرة مثلا طب اتصل بالطيران ولا بيبان لي في التيكت. هنشوف الكلام. اركز وانا بعرف غرامة التغيير. الاول لازم اعرف الفير بيزك او الفير بيز اللي احنا هنشوفه او اللي عارفينه، اللي هو بيكون في التيكت اللي في التذكرة، اللي هعرف منه اجيب الغرامات. ثانيا اقرا التفاصيل كويس لانها هتختلف من طيران لطيران، الاتحاد غير الاماراتية غير مصر للطيران الخ الخ. مطلوب مني برضه احدد بالضبط التغيير هيتم قبل الاقلاع ولا بعد ولا نو شو ولا هعمل ايشو على اي اساس اصلا. هنشرح ونفهم ده عملي مع بعض، وهناخد الرولز لاكتر من طيران عشان نعرف ونتعلم نقرا الرولز ازاي. تعالوا نروح على سيستمنا. تمام. هنعمل مثلا، انا مثلا كنت واخد حيز وليكن، هقول لك انا كيو اس 11 وليكن مثلا الرحله دي كويت ايرويز، تاريخ 27 ديسمبر السفر بتاعها. تمام. 27 ديسمبر السفر، عايز اعرف هعمل ايه عايز اعرف الرولز بتاعتها. دلوقتي العميل جاي لي وعايز يغير. طبعا 27 ديسمبر لسه بعيد، النهارده 8 من 27 لسه بعيد، فلسه ما عليهاش نشوء اصلا، بس عايز اعرف هيغير بكام. اول حاجه هعملها، اذا كان عندي التذكره بالشكل ده، عندي تذكره، اول حاجه هعملها قبل ما اشوف الرولز ايه، انا هشوف الرولز بناء على ايه؟ على الكلاس. هنا عندي بيبي كلاس، اوكي. طيب جبت البيبي كلاس، ايه تاني المفروض اعمله؟ اشوف الفير بيز بتاعها كان ايه. تانجو ووتر دادي عشان يظهر لي الماسك بتاع التيكت، وهنا اهو الفير بيز بتاعي او الفير بيزك، ال- ال- الكود بتاع السعر نفسه يعني، بمعنى اصح يعني. تمام. طبعا هو حد طلب مني ان نقرا التذكره قبل كده، ده ماسك التذكره يا اخوانا، مش التذكره نفسها ده ماسك التذكره. التذكره في ايتينري وفي ماسك وفي ده الايجنت كوبن بتاعنا. الايتينري هي اللي بتديها للعميل، فيها تفاصيل الرحله الساعه كام والوصول الساعه كام، بتبقى في جدول كده. ده الايتينري بتاعنا، ده ماسك التذكره بتاعنا. هقول لكم بقى نقراه برضو عشان يبقى بالمره. هنا تي كي تي، ده التيكت نمبر بتاعنا على الكويتية تي 22955، ده رقم الرحلة. تمام. هنا او دي اوريجينال ديستنيشن كويت لمدراس. حلو. اف سي بي اي، الحاجات دي كلها الديتيلز بتاعتها. هنا دي بصراحة انا ما اعرفهاش. تمام. ده اول حاجة، معلش يعني عادي يعني، كل الاكواد دي كلها مش لازم. تمام. بس هنا بليس اوف ايشيو كويت، هنا مكان الكويت الايشيو، الديت اوف ايشيو 2 ديسمبر 2020.
ياتا اوف ايشيو اي او اي ياتا اوف ايشيو. تمام. ده اللي هو الياتا نمبر بتاعنا. هنا فيرست اي 1 اي ده اللي هو الرمز الاميديوس متصدر على السيستم اميديوس. ال او سي اللي هو اللوكال ريفرنس نمبر بتاعنا. تمام. اللي هو ده الريفرنس نمبر بتاع اميديوس ده. تمام. ده رقم واحد دوت مش عارف ايه، ده الاسم ادلت قصاده. هنا الستيتوس الستيتوس بتاعتها اوسكار. احنا قلناها في يو في ان وفي اتش اكس اللي هي بتبقى سوري في اليو والان والاس اللي هي سسبند او اوبن او ايه ايربورت. دي حالات التيكت نفسها. ستيتوس التيكت مش البوكينج. البوكينج هوريلكم في حاله عندي معموله تيكي وسايبها عشان اوريها لكم. هنا 2 بي سي دي هتلاقي الوزن 2 بي سي يعني 2 بيسز قطعتين. هنا فير كلمه فير دي اللي هي اف في كويتي دينار فير 91 ده السعر الاساسي بدون ضرائب، بدون ما تضاف عليه الضرائب. هنا توتال تاكس ومش ظاهر التاكس بتاعتنا 10 دينار 750. هنا توتال كويتي دينار السعر الاساسي الكامل بتاعنا. تمام. اف سي اللي هو اللي هو معاملة تحويل طبعا الاو ار اي. تمام. كويت كي يو مدراس ده اللي هو الروت بتاع التيكت. حلو. بالان يو سي المعامله التحويل احنا كنا بنقوله مش فاكر بالظبط. ده تبع الاياتا اصلا كورس اياتا مش كورس سيستم. تمام. اف اي اللي هي الفيلد اللي هي الكترونيك تيكت فاليد اونلي كويت ايرويز اونلي نون اند. تمام. فور تاكس في ديتيلز يوز تانجو ووتر سلاش تاكس. دي لسه كنت اقول لكم طب التاكس مش ظاهره هنا هجيبها ازاي؟ بحيث انه لو في ديفرنس في الفير ده برضه هنعرفه لما نيجي نغير. لو في نعرف ديفرنس في الفير ولا فين ولا في التاكس ولا كذا سوري ديفرنس في التاكس. هنعمل تانجو ووتر دادي سلاش تاكس. هيظهر لي التاكس بتاعت التيكت اهي. ودي كلها توتال تاكس. هنا كويتي دينار 10 750. تاكس 01 تي اكس يعني اختصار لكلمة تاكس 01 كويتي دينار 6.00 يعني 6 دينار. دي أول تاكس اللي هي يانكي كوين اسمها. تاكس 2 كويتي دينار بالكويتي دينار دينار و500 يانكي روجر. تاكس 03 تاكس 3 كويتي دينار دينار بس جورج زولو. تاكس 4 كويتي دينار 2 كويتي دينار. تمام. سوري كويتي دينار 2 دينار كي دبليو. تاكس 05 كويت دينار ب 250 ينكي كسري. طيب هنعمل تانجو ووتر ده تاني عشان نشوف الفير بيزز. الفير بيز بتاعنا. تمام. او الفير كود خلينا نقول فير كود عشان نفهمها اكتر مع بعض. هنا بي او ويليام كيلو ويليام. طيب السفر احنا قلنا تاريخ كام 27. هعمل اف كيو دي. حلو. كويت. دي رايحه فين؟ دي رايحه مدراس سلاش اي كيو سلاش ديت اوف ديبارشر ديت 27 ديسمبر سلاش تشارلي اللي هو الكلاس بتاعي بيبي. تمام. جاب لي هنا طبعا الاحظ انه 1 واي ولا ممكن اعمل سلاش 1 واي او من غير ما اعمل 1 واي على كده هي جات لي. هرجع للفيربيز بتاعي ايه هو احفظه بقى ارجع له تاني بي اوسكار ويليام كيلو ويليام. طب هنا بي اوسكار ويليام كيلو ويليام 1 واي. اركز انه 1 واي لانه في بعض الطيران ده بيكون للراوند تريب 1 واي وكذا وفي حرف ممكن يحط لك رقم 3 في النص 3 كي ويليام او 3 كيلو ويليام. فتركز بالظبط. طب هنختار الرقم 2 هنعمل اف كيو ان نمبر 2. طبعا عشان نجيب البنالتي على طول لو هنعملها اف كيو ان نمبر 2 ديسبلاي بي اي البنالتي او التشينج بنالتي او الغرامه بتاعتي سواء عايز اغير او الغي. نبدا نقرا مع بعض. تمام. ده كله طبعا اللي هو اللي قريناه مع بعض اللي هو التاريخ ومن امتى من فين لفين المينيمم مايلج والماكسيمم مايلج والديت والتاريخ وكل حاجه. تمام. هنا الفير بيز طبعا هو اللاين اللي اخترناه بالظبط جابه لي تاني فوق اهو. اهو لو تبصوا هنا ادي لاين نمبر 2 اهو. اهو هنا بناليتي بلس في بناليتي موجوده. الديتس مش معلوم ديتس او دايز مفيش مينيمم او ماكسيمم. ادفانس برشيز مينيمم وماكسيمم. هنا اهو مفيش ولا حاجه. هو ده اهو جايب لي حتى رقم اللاين زي ما هو. حلو. وهنا اف ال سي بي او كود جايبه لي تاني فير كلاس. تمام. تي ار اف لور
33 رولز، في 33 رولز بيقول لك يعني مثلا انه عنده 33 رولز، والكود بتاعهم كيلو كذا كذا كذا. بوكينج كلاس البيبي، حلو. هنا الادلت، الفاسيلتي بتاعته ايه، التايب بتاع الباسنجر تايب كاتيجوري بي تي سي باسنجر تايب كاتيجوري اللي هو نوع الباسنجر ايه، تايب. وهنا الفير تايب كاتيجوري اي ار، ايكونومي ريستريكتد اللي هي الاختصار بتاعتها ريستريكتد between Kuwait and India for بي اولسكار ويليام كيلو ويليام تايب سفير، ده نوع الفير يعني اللي هو ده. هنشوف بقى مع بعض. اولا هنا تشينج اني تايم اللي هي تشارج اني تايم، قلنا خلاص كده المفروض انه في اي وقت هغير، بس هشوف التغيير بتاعها هيتم امتى. انا لسه معايا بس برضو عشان نفهم مع بعض، انا لسه كده معايا وقت يعني. هنا كده هاخد البيفور ديبارشر او النورمال فير. لو مفيش كلمه بيفور ديبارشر هاخد كلمه تشارج فيز دي اللي هي تشارج 8 كويتي دينار. طيب دي عرفنا 8 دينار. هو حاطط لي على النوت هنا، نوت هنا برضو في التغيير تشارج 8 كويتي دينار فور ايشيو ريبوكينج ريروتينج بير. شوفوا بقى السعر ده لايه، هقدر اعمل ايشيو عليه، تغيير اصدار تذكره جديده طبعا خالص. ريبوكينج اعمل حجز جديد خالص. ريروتينج يعني التغيير مش بس في الحجز، في السيجمنت، مش بس في التاريخ، مش بس في ميعاد الرحله، ده في المكان. يعني هو رايح مدراس، هكلم الكويتيه هل ده هو ده رايح مدراس، عايز اغير الروت طبعا، مش مسافر، حصلت ظروف مثلا الهند قفلت حاليا مثلا في كورونا، هي مفتوحه بس لو قفلت في كورونا والعميل مش حابب مش هيقدر يسافر بيها، تمام، بس حابب يسافر مثلا ماليزيا، اكلم الطيران، الو مساء الخير مساء النور، والله لكم رحله على ماليزيا مثلا موجوده، او خلينا نقول ابسط المثال عشان ما فيش رحله كويتيه على ماليزيا، خلينا نقول دبي، تمام. خلينا نقول في كويت دبي مثلا رحله، هل يقدر العميل يسافر بيها ولا لا؟ الروتنج بتاعها على فين بالظبط؟ لانه الروتنج ليه رولز برضه عندهم، يقول لك لازم نفس التي سي اللي هو المنطقه بتاعته، لا لازم نفس الولايه، نفس سوري القاره، مثلا لو شرق اوسط، لو افريقيا، لو كذا، لازم نفس القطاع بتاعه، المكان، المنطقه اللي هو يعني مثلا شرق اسيا يبقى شرق اسيا فقط، ما ينفعش يروح بيها اوروبا ولا امريكا ولا كذا، تمام. هنا بصوا بقى، ركزوا في كذا حاجه من اللي احنا خدناهم هنا. ادي تشارج اهي موجوده، بير ايشيو بوكينج ريروتنج عدت وجهها، بير باكس بير باسنجر يعني للشخص، بير ترانزاكشن. كلمة ترانزاكشن اللي قلناها انه ده كده هيكون للوجهة، يعني اذا كان رايح ذهاب، مع انه شوفوا هي وان واي، شوفوا وان واي بس جايب لي بير ترانزاكشن، لانه معظم رولز الكويتية نفسها هي على فكرة، حتى لو وان واي لو ذهاب وعودة هي، تمام. ترانزاكشن بلس فير ديفرنس، دي اي اف دي اللي هي ديفرنس او ديفرنس الاختلاف اف اني. يعني هنا بيقول لك الروت او التغيير او كذا بير ترانزاكشن، يعني لو ذهاب وعوده عايز يغير في الذهاب والعوده، هتبقى للذهاب والعوده غرامه واحده فقط، تمام، زائد طبعا الفرق في السعر ان وجد. نوت تاني هنا اهو، انفنت نوت اوكوباينج اسيد فري اوف تشارج، برضه اداني معلومه حلوه مع انه ما فيش انفنت هنا، بس هو مديني الرولز العامه للكويتيه بقى كده، وطبقها على البوكينج ده، بتطبق على اي بوكينج من ضمنهم البوكينج ده. طيب هنا بيقول لي ايه، ان هو الانفنت هغيره فري اوف تشارج، عشان في ناس كتير بتسال هل الرضيع في تشارج ولا ما فيش تشارج، يعني هو 99% من الطيران كله فري اوف تشارج، ما فيش حد بياخد تشارج على الريش لل سوري للانفنت، تمام. نكمل بقى نعمل موف داون. احنا بصوا هنا بيج 2 تو 4، يعني هنا لو لاحظتوا 1 تو 4، عشان ما اقولش فين باقي الرولز، لا هعمل موف داون ام او ام دي. نكمل باقي التشينج بقى، ايه القوانين بتاعته او ايه الدنيا. when itinerary results in a higher fare the fare different will be collect. طبعا يعتبر نفس الطريقة، يعني هو بيقول لك كده بلس تشينج فيه، تشينج فيه اهي رسوم التغيير، and if a new itinerary results in lower fare the change fee will apply and no refund will be made. يعني هنا بيقول لك اذا في برضو السعر الاقل هتغير عليه غير، بس مش هيبقى لها ريفند كده، ليه؟ لانك انت بتاخد الكاتيجوري الاعلى
انا خدت الكاتيجوري الاعلى الاول مثلا كان على الليمه مثلا، بعدين جه تانجو بعدها، بعدين على اخد التانجو مفيش مشكله، بس برضه مش هينزل لي السعر، وكده التيكت بتاعتك هتبقى غير مسترجع. عشان لو عملت خطأ وخدت السعر القليل مره، مع انه ده خطأ اصلا يعني المفروض ما تعملهوش، بس الكويتيه حطوه لك كرور كعادي يعني، بس هو قانونا انت اذا حطيته هيجي لك ديبت عليه اصلا. يعني الكويتيه حته نقطه كده مش حلوه دي بصراحه، ان هو يحطها بالشكل ده. يعني هو بيقول لك انك انت النتيجه بتاعت الريزلتس دي ان لور فير، يعني انت لو خدت الدرجه الاقل من السعر اللي انت حايزه، تمام، هتطبق برضو الريشيو تشارج بتاعتك، التشينج فيز بتاعتك الاساسيه اللي هي 8 دينار هتطبقها. اند نو ريفاند ويل بي ميد، يعني ما فيش ريفاند هيحصل لانك انت خدت درجه اقل من الاولى. لكن لو انت خدت هي والتذكره من الاول ريفاندبل، هترجع لك التذكره. ده في حاله الريفند، احنا بنتكلم على تشينج حاليا. الريفندبل ده قصصه تاني هناخدها لما نخلص بس الايشيو الاول، لان الريفند فيه كذا نوع من يعني كذا في كذا فكره كده وكذا تقنيه كده يعني فنيه. طيب في حرف الاي هنا، يعني حاجه ايه above charge applicable only if tickets is reissued before departure of flight. نيجي للنقطه دي. الثمانية دينار دي هتتاخد اذا التذكره اتعملت قبل السفر. امتى؟ ما حددش، ممكن مثلا قبل السفر بيومين خلاص اعتمد، لكن اقل من 24 ساعه يا اخوانا لازم نكلم الطيران. فطالما الطيران ما كاتبليش خلال 24 ساعه هنا، يعني هي 24 ساعه حلوه، تمام، اعتمد فيها. 24 ساعه اعتمد فيها، يعني اغير من وانا مطمن انه ما فيش نشوء عليها، واخد الدرجه العاليه، اخد التشنج العادي. لكن هنا بقول لي قبل السفر، يعني معنى كده انا على ما اعتقد انه دي كده الكويتيه سمحت انه النو شو بتاعها بعد بس تطير عليه الطياره، يعني ممكن تغير ريشيو قبل الساعه السفر باربع خمس ساعات عادي. هي هتاخد النورمال ريشيو بتاعه اللي هو الثمانية دينار اللي فوق دي اللي هي اني تايم. طيب تعالوا نكمل تحت. تشارج، تمام، غرامه كويتي دينار 25 فور نو شو. نو شو، حلو. النو شو بتاعنا 25، يعني انت هنا بيقول لك لو انت غيرت قبل الرحله خلاص بتدفع ال 8 دولار اللي هي فوق. طب ما غيرتش قبل الرحله، يعني معنى كده مطارت عليه الطياره او قبل الرحله بساعتين ثلاثه او اقل، او حسب النو شو بتاعهم اللي هنشوفه مع الطيران طبعا. ابوف نو شو، تمام، تشارج هنا النو شو ده اللي هو 25 دينار دي، بلس تشينج فيز. انا قلت لكم ايه، في طيران بيطبق لو في حاله النو شو بيطبق النو شو تشارج، وبيطبق التشينج نفسه فيز، تمام. هنا بلس تشينج فيز ابلايز هتطبق فور ري ايشو فاليديشن افتر سكيدول ديبارشر تايم اوف تشينج فلايت اوف تشينج فلايت. يعني كده ما واضحه انه النو شو مش هيطبق الا بعد ما تطير الطياره عليه. يعني انت لو غيرت قبل السفر باربع خمس ساعات والتذكره مفتوحه معاك وتمام، مش هتاخد عليه نو شو، هتعمله ب 8 دينار بس. يعني معاك من النهارده لحد ما لحد تاريخ 27 تاريخ سفر المسافر ده، الساعة مثلا 2 3 العصر، طبعا هيروح الايربورت ممكن الساعة، يعني الساعة 1 الظهر دي تكون ايربورت خلاص، يعني لازم تكلم الطيران عشان يفتحها، او ممكن تعمل عليها ريشيو عادي. الايربورت والاوسكار كلاس، يعني الايربورت والاوبن تقدر تعمل عليهم ريشيو، لكن سسبند او تانجو ما ينفعش تعمل عليهم ريشيو، لازم يا ايربورت يا اوسكار، تمام. فهنا نقدر نعمل التغيير بتاعنا عادي خالص لحد قبل السفر. النو شو بتاعنا بعد ما تطير عليه الطياره، سواء استخدم التذكره او ما استخدمهاش زي ما قلنا، تمام. النو شو انه هي طارت عليه الطياره، حلو. ولو في ذهاب برضه هتبقى بالنسبه له افتر، ده سوري دي في افتر ديبارشر. خلينا في النو شو كده. النو شو بتاعنا هيطبق لو طارت يعني ده 27، لو ما جاش العميل غير او ما سافرش يوم 27 جالي يوم 28 عايز يغير، انا هاخد عليه النو شو. النو شو بقى عباره عن ايه؟ 25 دينار دي بتتحط كفير، تمام. بعد كده بلس تشينج فيز اللي هي 8، يعني 8 زائد 25 33 دينار تطبق عليه. يعني شوف هو لو جه قبل السفر بيوم واحد 8 دينار بس، لو اتاخر يوم 25 دينار تضاف على الثمانيه. طبعا الكنسليشن من ضمن الريشيو، من ضمن الرولز دي، رولز التيكت البنالتي بتاعتها كلها، فناخدها معاها بالمره. برضه هي نفسها نفس الريشيو، نفس التشينج. الكنسليشن نفس الفكره، بيفور ديبارشر ايه وافتر ديبارشر ايه والنشو ايه، هي نفس الفكره، بس تختلف في الرولز بتاعتها، وايه الريفاندبل وايه الان ريفاندبل، إيه التاكس اللي بتتعمل ريفاند وايه التاكس اللي مش بتتعمل ريفاند. هنعمل موف داون تاني. هنا كان بيقول لنا الكنسليشن بيفور ديبارشر اهو، بيفور ديبارشر مش اني تايم، يعني دي بيفور ديبارشر بس 30 دينار.
افتر ديبارشر تشارج 30 40 دينار. شفتوا الفكره؟ يعني قبل ما يستخدم التذكره 30 دينار، افتر ديبارشر بعد ما طرت عليه الرحله خلاص 40 دينار. كده كانها نو شو بالنسبه لنا. هنا ما ذكرش لسه نو شو، هنشوف هيذكر تحت ولا لا. تمام. partly you unused ticket refund permitted، يعني الجزء اللي ما استخدمش في التذكره واستخدم الذهاب وعايز يرجع العوده مع انه التذكره دي ذهاب بس حاطط له روز الاثنين. تمام. هنا تشارج كويتي دينار 20 بلس applicable one way fare in same RBD if one way fare is not available mentioned on the ticket when sorry then deduct next available one way fare in higher RBD which must be higher or equal fare for which the journey has been performed. هنا اللي نفهمه من ده ان هو في حالة ان انا عايز اعمل بارتلي انيوز تيكت، يعني هو استخدم الجزء والتاني ما استخدموش في العودة، هعمل ايه؟ هاخد تشارج 20 دينار لو عايز يرجع الباقي بلس ابليكابل وان واي فير. هشوف الفير بتاع الوان واي اللي هو اخده في موعده كام وهضيفه عليه. يعني ده 20 دينار. الوان واي مثلا التذكرة دي ب 100 رايح رد رايح جاي، كان الوان واي مثلا ب 55. حاليا هنشوف ال 55 دينار دي ايه الوضع بتاعها. تمام. هنشوف ال 55 دينار دي سوري الوان واي ده ب 55 دينار مثلا، على ال 20 يبقى 75، وهنبدا نعمل ايه؟ الريفند بتاعنا. لو هو مش متاح برضو الوان واي الكلاس اللي انا واخده عليه مثلا بيبي، اللي جيت البيبي مش متاح، هاخد اللي اعلى منه واشوف ايه الدرجه الاعلى منه، وبرضه تتحسب وان واي واخصم منها، وبعد كده ارجع للعميل الباقي ونشوف قصه الريفند دي هتتعمل ازاي. تمام. any non-refundable amount from a reservation previous ticket remains non-refundable following a charge a change أو following a change. يعني لو ما فيش حاجة هي ملهاش معنى، يعني أي تذكرة غير مسترجعة الأماونت بتاعها مش هيرجع برضو، يعني non-refundable following a charge a change. يعني هي لو مش مسترجعة يفضل تغيرها بمعنى أصح. 2 when fare combined with a non-refundable fare the cancellation fee will apply from the amount of the non-refundable fare without deduct additional charge fee. يعني بيقول لك السعر لو مع التذكره النون ريفندبل فير الكانسليشن فيه هتتاخد من المبلغ نفسه اللي هو مش هيسترجع. يعني ممكن، يعني معناها ان هو ممكن يرجع لك هيرجع لك لو دي قبل الاسترجاع في بعض الضرائب مش اكتر يعني. طب ندخل في 4 ويفرز اللي هي التنازلات. waived for days of passenger، لا قدر الله مات الباسنجر. copy of valid this certificate issue، طبعا اللي هياخدوه اهله عشان ما حدش، مين اللي هو الباسنجر مات مين اللي هياخد؟ يعني اهله اللي هياخدوا. تمام. طبعا دي خلينا يعني ربنا يسفرهم بالسلامه بلاش. هو عامة يعني يا اما حد من العيلة او هو توفى لا قدر الله المسافر بتجيب ما يثبت ليهم وخلاص يعني. هنا out of sequence tickets anytime ticket it's utilized out of sequence no refund permitted. دي كلها عن الريفند يا اخوان. تمام. طيب احنا خدنا دي، هو الريفند لسه ده كله انا بس قريتها لكم كده وخلاص. في حاجات كتير بصراحة انا هستفسر عنها واقولها لكم بالظبط ايه هي بصراحة. كده احنا خدنا. طيب عرفنا الغرامة بتاعتنا كام؟ 8 دينار. طيب احنا هنا بس ايه، خلينا نقرا الباقيين وبعد كده هرجع لكم تاني اديكم كل الرولز. طيب ده المطلوب عشان اعرف اغير صح؟ احنا كل ده بنعمل ايه؟ عايزين نعرف ايه المطلوب عشان نغير. طيب 2 الحيز الجديد السيجمنت الجديد الموعد الجديد اللي عايزه وتسعيره هسعره طبعا بالاف اكس بي عادي. تمام. 3 معرفة غرامة التغيير للطيران هل عن طريق الاي ام دي او طب انا عشان ما لخبطكمش هناخد كام رولز لطيران تاني عشان نبقى بالظبط. بس ايه، خلينا نقول مثلا في كيو دي كايرو سلاش اي اي واي
سلاش ديت 27 مثلا سبتمبر سوري ديسمبر سلاش تشارلي يونايتد مثلا. حلو. مفيش، خلينا تانجو اف كيو دي كايرو اي واي 7 ديسمبر تشارلي نو فير اون ذيس دايركت كويت. طب نعمل كيو اي. طيب خلينا ناخد برضو ايه دي جت عشان بس التانجو مش موجود في الكلاسز بتاع القاهرة بالنسبة للاتحاد. خلينا نقول 27 ديسمبر كايرو. نعمل الأول كأننا عملنا حجز وكأنها تيكت، دي هي تمام. هناخد دي مع انه التانجو موجود بس مش راضي يديني ليه مش عارف. اه خدنا دي مثلا، وليكن تذكرة متصدرة، الاسم موجود وكذا كذا، كل حاجة متصدرة. احنا كل حاجة هنشوف رولز يعني، احنا مش هنعمل ريشيو دلوقتي. هنا الفيربز بتاعي اهو تمام. ويليام فيكتور اوسكار ويليام كيلو ويليام يانكي شوجر، ده كاتيجوري الفير بتاعهم. هنعمل اف كيو دي كايرو سلاش اي اي واي سلاش تشارلي فيكتور سلاش ديت اوف ديبارشر 27 ديسمبر. طبعا لو هي نو شور رحله هنشوف حاجه غير كده اهو جالها على طول. طبعا احنا ده الفير من غير تاكس تمام. احنا ده 52 هراعي طبعا انه الفير اهو. هنا الفير 54. طب لانه ده بدون تاكس. لو مع التاكس ريكويست الفا تانجو افتر تاكس هنا اداني 80 دينار السعر كامل كده. لا في حاجه خطا في الون وي. المفروض يديني افتر تاكس الفير بالتاكس بتاعته. بس عامة احنا كده شغالين صح. مش عارف بصراحة الخطأ فين، عنديهم ولا عندينا ولا ايه. المفروض ال 54 دي الفير بيز بتاعها او الفير وزود تاكس. هنا الوان واي التوتال فير وزود تاكس. لو عملنا كده ريكويست افتر تاكس هنا مديني 80 850 بس هنا 86. في حاجة غلط هشوفها مع مدرس. وليكن احنا خلينا بس في الفير بيز بتاعنا فيكتور اوسكار اوسكار ويليام كيلو ويليام تمام. فيكتور اوسكار ويليام كيلو ويليام. حلو. لو لقيت سلاش زي كده ده الكاتيجوري فير بتاعهم يعني زي يانكي سوبر مثلا سوري ايكونومي سوبر ايكونومي مثلا بريميوم ايكونومي كذا. ده مش لازم يكون موجود اليانكي السلاش دي بس هو اهم حاجه ده. هضغط واحد عليه او اعمل اف كيو 1 اف كيو 1 ديسبلاي بيناليتي بيتر ايزي. تعالوا بصوا بقى النغم اللي هنشوفوه هنا. انا قصدت ان انا اجيب لكم الاتحاد بصراحه عشان تشوفوا اللي كنا بنتكلم عنه واطبقه لكم عملي وتشوفوه عملي معايا. تشينج اني تايم زي اي طياره مثلا اني تايم اهي. تشارج يو اس دي 50 دولار في يو اس دي 50 دولار. اوكي. فور ايشيو اور ريفاليديشن ويفز فور ديس اوف باسنجر اور فاميلي ممبر نوت unlimited change permitted free of charge. هنا اهو free of charge before the original schedule. flight for wholly unrealized ticket. يعني في حالة دي برضه بيقول لك نوت النوت دي التشينج دي فري اوف تشينج والنوت بتاعها اهو. هيقول لك بيقول لك تقدر تغيرها لاكتر من مره اذا في حاله انه لا قدر الله العميل حد من اهله مات. فخلاص انا مش هقراها الجمله دي تاني يا اخوانا. خلاص انا بصراحه مش حلوه يعني. طب هنا بيقول ان اني تايم الباسنجر لو عايز يغير ايشيو فاليديشن. الفاليديشن يا اخوانا هو اللي بيكون في نفس اليوم. الرحله بتكون في نفس اليوم تقريبا. الصبح العصر بدل الصبح دي بيتعمل مش ايشيو دي فاليديشن ان هو بس يغير رقم الرحله بس او يغير الساعه بس مش اكتر من كده. 50 دولار ده اللي هو يعتبر كده قبل السفر بوقت كافي. كم الوقت الكافي اللي هو قبل النو شو عشان ما ندخلش في قصة امتى اعرف النو شو ما اعرفش. يعني انت الاتحاد اهو بيقول لك تمام بس تكلم الطيران لو انت هتعمل الرحلة قبل يوم او يومين زي ما قلنا. الاتحاد هنقرا الرولز اللي جايه دي هيقول لك انه قبل 4 ايام من السفر المفروض تكلمهم او المفروض تحط نو شو.
هنشوف ازاي. يعني دي يقول اسبوع 10 ايام قبل السفر تقدر تحطها في العادي. قبل يوم يومين من السفر المفروض اتابع مع الطيران، خاصة الاتحاد والقطرية. For all change within 96 hours before departure. ايه اللي هيحصل؟ ده نمبر واحد طبعا. نضغط على رقم اتنين هنا اهو. For all change within 96 hours before departure of flight, a charge of 55 USD must be collected for change of reservation. شفتوا بقى الحته دي اللي احنا قلنا وزن؟ هو ده سفر الساعه كام؟ خلينا نحسبها بالظبط عملي، مش هنشتغل كده وخلاص. هنا ده سفره 27 ديسمبر الساعه 7 ونص بالليل. المفروض الاربع ايام قبلها، المفروض ال 96 ساعه قبلها هنحسبها. يعني 27 26 25 24 قول 23. خليك في الامان، خليك في 23. 5 ايام قبلها 23 اي وقت ان شاء الله الساعه 12 الفجر عادي. يبقى دي لحد 23 خليك في الامان او الاضمن بالظبط. يعني هي من 24 الساعه 7 25 ل 27 الساعه 7 25 كده 94 ساعه، كده 4 ايام بالظبط. بس انت خليك في 23. بلغ العميل يوم زياده، قول له قبل السفر ب5 ايام تقدر تغير رسومها $50. لو اقل من لو اقل من كده قبل الرحله بيومين بثلاثه بساعتين ب10 هتدفع $55. هو مبلغ مش كبير $5، بس برضه علشان انت ما يجيش ديبت عليك. لو 5 في 5 وجالك ديبت على، لو انت شغال على الاتحاد بس معظم شغلك وبتعمل ريشيو كتير على الاتحاد، 5 في 10 ب$50 حرام يعني. تقبض كام $50 عشان يتخصم عليك $50 انت في كل شهر؟ فتاخد بالك عشان ما يجيبوا الديبت. احيانا الطيران بيجيبوا دبل، احيانا بيجيبوا لاغراض تانية. يقول لك انت حطيت، ممكن ما يحسبلكش البنالة اللي انت حطيتها اصلا، يقول لك غلط انت حاطط 50 احنا عايزين 55، يجيب لك ال 55 كاملة ممكن. فالديبت مش بالظبط الحاجات اللي ناقصة. هو الديبت المفروض الحاجة نقص، يعني فيما معناها كده انه حاجة نقص الديبت ميمو ده. يعني حاجة ناقصة المفروض بتكملها. بس لا، بعد الطيران يقول لك انا اخدها كلها منك كاملة، انت حطيتها لي خطأ اصلا، انا عايز الصح منك احصله كاش يعني منك عادي بالبي اس بي طبعا يعني. تمام. فهمنا كده اللي هي 96 ساعة. هي مش مشكلة انه دي احيانا الاتحاد بتكون على اسيا. تمام. 110 و120 دولار النوش بتاعهم $120. ما هي دي لو $5 بس فرق، مش لو $55 كلها مثلا مش مشكلة. انا محصلها من العميل. بس اكيد الطيران هيخصمها على فكرة، طالما محصلها من العميل الطيران هيخصمها. لو حطيتها خطأ الطيران بيخصمها ويجيب لك ديبت برضه. يعني هو الطيران مستفاد مرتين كده. تمام. حته تانية كده عرفنا كده يعتبر ال 96 ساعه دي كده دخلنا في النو شو. هو مش موضحها بالظبط انه نو شو، بس هو شرحها لك افضل من انه يقول لك نو شو ويسكت. هو كده وضح لك امتى بالظبط تدفع 5 نو شو وامتى تدفع التشنج العادي بتاعك. كده وضح لك النو شو بالتفصيل اصلا. كده افضل من انه يقول لك نو شو ان كيس اوف نو شو يسكت. زي الكويتيه مثلا قال لك افتر ديبارشر مثلا او افتر سكيجوال. يعني خلاص برضو الكويتيه وضحت لك. في طيران يقول لك ان كيس اوف نو شو يسكت، ما يقولكش النو شو بتاعها كام. طيب. هنا بقى نيجي على حتة الكود بتاعنا اللي احنا قلناها. لازم اعرف الكود بتاعي ايه. احنا ما قلناهاش بس برضه هنقولها. هنا معرفة غرامة التغيير، هنا السيجمنت الجديد او الحيز طبعا. رقم 3 معرفة غرامة التغيير للطيران، هل عن طريق الاي ام دي او بتكون او بكود التاكس. وده نعرفه من الانتري، هو ده الانتري اللي هنعرفه بيه، بس هنشوفه تاني بعدين. وبعد الطيران بيكون حطيتها في القوانين زي ما الكويتية حطها برضه. انا قلت اقرا لكم دي بالمرة عشان يبقى ايه بالمرة كده ايه هناخد كله مع بعض. بعد كده أربعة الفرق في السعر إن وجد، لو في فرق في السعر. كده خلصنا دول إيه. بس في إيه تاني؟ السيناريوهات دي خليها مرة تانية إن شاء الله، عشان كده إحنا طولنا عليكم. فخلينا في دول. كده اللي محتاج برضه أعرف الكود بتاعتي الريشيو لما هعمله في اي ام دي المفروض يتعمل معاه او مش او ما يتعملش. بس في اي ام دي الريشيو البيناليتي تشينج اللي هي الضريبه اللي هي الغرامه اللي هي ال $50 او $8 بتاعت الكويتيه، او $8 بتاعت الكويتيه، او ال $50 بتاعت ده بتاعت الاتحاد مثلا. دي هعرف ازاي احطها، ان كان بالكود هعملها نورمال ايشو زي بتاع زمان ولا بالاي ام دي لطريقه معينه. هنا جايب لي بقى change fees must be code as XB in the tax field. خلاص كده انا مش محتاج اعرف اصلا تاني. الاتحاد محدد لي الراجل انه ما فيش اي ام دي عنده. عايز اعملها هعملها بالنورمال ريشيو بتاعنا بالتاكس كود. حلو.
بعد كده official document required in case of death of بيقول لك يا الله، يعني عايز برضو حاجات تثبت انه موت العميل لا قدر الله او حد من عائلته من الدرجه الاولى، طبعا عائلته على فكره. one date one date change permitted if free of charge when departure date out of range. Return date must be specified at time of original booking. If original RBD is not available, there is any fare difference shall apply. يعني ال اوت اوف رينج اللي هو تقريبا اللي هو لما يغيروا هم مش انت، يعني انت ما فيش حاجه اسمها فري فود شارك بالنسبه لك حتى الان يعني. طيب والكانسليشن برضو كذلك اهو اني تايم 100 يو اس دي، نفس الفكره، هم اللي فوق هتلاقيهم بس بخصوص الريفاند. فور اول باسنجر اهو 110 بدل 100 زادت 110، زادت $5 كمان بدل 50 55، دي بدل 100 بقت 110 في الريفاند. نفس الفكره. وخلينا بعيد عن الريفاند عشان الريفاند فيه حاجات كتير انا لازم اعرفها الاول عشان اقولها لكم. 4 تشينج، جايب لي تشينج تاني النو شو بتاعها تشارج $60. نو شو از نوت ابليكابل فور انفانت. طب نو شو ليه تاني؟ اوفيشال دوكيمنت كذا كذا، وان ديت تشينج. اها سوري بقى، انا يعني اختلط عليا الامر في حاجه، انه الاتحاد عندها كده 3 رولز، انه قبل السفر النورمال فيز بتاعتها. انا اسف في الحته دي يا اخوانا لان انا بصراحه ما كملت، انا باخد ال $55 قبل السفر ب3 ايام، لو طارت الطياره ما حد يعني ما حدش غير معايا، ما بنزلش بصراحه لتحت، يعني انا باخد اول حاجه بس خلاص لقيت اللي عايزه فما بكملش. فدلوقتي في نو شو برضو تاني، يعني كده الاتحاد ليها تغييرين، الاول قبل السفر ب4 ايام، والتاني قبل السفر في خلال ال4 ايام قبل السفر رسوم تانية، ورسوم التالتة نو شو اذا كان كانسليشن او ريفاند او تشينج. النو شو طبعا اللي هو بعد اقلاع، خلاص احنا كده بعد اقلاع الرحله هيدفع $60 تاني لو حب يغير. هنا تشينج $60، $60 تاني على ال 55 او على هتبقى على ال 55 بس هنشوف ازاي. هنا تشينج مش عارف ايه كذا كذا. if a no show ticket is proceed for any change refund then the penalties of a change and refund within 96 hours before departure of a flight will be applicable in addition to the no show. اهو النو شو بتاعها يبقى كده ال 96 ساعة دول سواء ريفاند او تشينج اللي هي $55 فور تشينج و110 فور ريفاند، زائد ال $60 فور نو شو، ده بعد ما يعدي ال 96 ساعة، يعني بعد اقلاع الرحلة بدقيقة خلاص تطلع الرحلة كده هيطبق عليه ضريبتين، ال 96 ساعة قبل السفر والنو شو. تمام. احنا نقرا الرولز كويس يا اخوانا، يعني انا بصراحه غلطه مني دي، يعني انا ما انكرش ان انا الحمد لله يعني ان انا برضه اهو معاكم وصلت لحاجه تانية عشان قريت لكم الرولز للاخر، وصلت لحاجه جديده دي، أنا اتعلمت معاكم حاجه جديده هي المفروض مش جديده علينا اصلا، دي بنالتي لازم نجراها للاخر، بس عشان انا ما فيش حد بعد ما طلع عليه الطياره على الاتحاد عملت له ريشيو الفتره اللي فاتت دي من سنه ونص، لان انا من سنه ما كنتش في الكويت. فالفترة اللي قبل كده كنت أعمل الريشيو اللي هو قبل الطيارة ب4 ساعات، ب5 أيام، ب4 أيام، بأسبوع، بشهر كده. مفيش حد طارت على الطيارة خالص على الاتحاد عندي أصلا، يعني الحمد لله بذاكرهم بمواعيدهم وبيسافروا وما كانش يحصل فيه قلق والكلام ده الحمد لله يعني. المهم خلينا دلوقتي في إيه تاني. طيب ناخد طيارة تانية مع بعض. اف كيو دي كايرو. معلش هو عشان بس من الكويت حاليا معظم الطيران مسكر، فخلينا نشوف ايه اللي مفتوح. فكايرو فيه مثلا ال 25 ديسمبر التركية اي تي كي سلاش مثلا من غير تشارج ولا من غير اي حاجة، invalid itinerary دي كده. كويت كايرو بيبقى ما فيش تركيا على الوقت ده سلاش اي تي كي. لا في خلينا ناخد راوند تريب يا اخوانا مثلا مرة. دي اول واحدة اف كيو ان 1 ديسبلاي بي اي. هنا التركية انا عشان اوريكم بس حاجه انه تركيا احيانا ما بتحطش اصلا رسوم، فبتبقى فري في الاخر يعني.
هنا change any time change permitted for issue أو revalidation. change permitted يعني مسموح. not per pricing conditions القواعد بتاعت السعر يعني بالتسعير. before departure itinerary must be repriced using current fare in effect on the date the ticket is reissued. حلو. the itinerary must meet all rule previous provision of the newly ticketed fare including advance purchase. هشوف الادفانس purchase بتاعتها ايه. تمام. هتشوف اهو ايه بي ticket must be purchased a minimum number of days before the flight departure. a change is طبعا هو الادفانس purchase احيانا بلاقي عليها اللي هو غير امتى وما غيرش امتى. فهو بيقول لي اقرا الرولز بتاعت الادفانس purchase عشان تشوف تقدر تغير في الرحله لحد امتى. هنا ايه تاني. اي بي means ticket must be purchased minimum number of days before the flight departs. a change is date برضو flight routing booking code change كذا حاجة برضو تقدر تغير في كذا حاجة بما فيهم الروتنج بتاعك الروت بتاعك. a charge applies per transaction per person for adult child and infant with seat. يعني infant without seat مش هتطبق عليه برضه هيبقى فري. التشارج ابلايز شوفوا بير ترانزاكشن برضه تاني لقيناها بير بيرسون. طبعا انتوا لو عندك 10 اشخاص ما تقولش بير ترانزاكشن كده عشان ابقى اوضحها لكم الحته دي انا ما وضحتهاش قبل كده. بس بير ترانزاكشن للتيكت اللي هتتصدر. انت تيكت 2 3 4 شخص 2 3 4 عندك كل واحد ليه تيكت فهو بيتكلم على التيكت مش على البوكينج كله. البوكينج ممكن يكون فيه 9 اشخاص بس مش بير ترانزاكشن انا مديني $50 وابقى اطبقها على 9 اشخاص لا على الشخص الواحد. لان شغلنا كله بالشخص الواحد. حتى الانفنت بالنسبه لنا شخص فري او مش فري ده بنشوفه. بس الانفنت نفسه ليه تيكت نمبر بيطلع. تشارج ابليكابل فور بير ترانزاكشن بير بيرسون فور ادلت فور تشايلد انفنت ويزاوت سيت نوت تشارج ار نوت تشارجد ذا في. من غير سيت ملوش في بتاع ده ملوش بناليتي. نيو فير may be equal or higher. شوف الحته دي. تمام. دي من ضمن الفنيات بتاعت الحجز عشان ما نوقعش في مشكله. new fare may be equal or higher when the new itinerary result is higher. Fare the difference will be collected and the change fee will be applied. يعني بقول لك هنا اذا كان في عندك حيز عايز تغيره يبقى تاخد يا نفس الدرجه زي الفيكتور اللي احنا خدناها او اعلى منها وتطبق برضو الرسوم بتاعت التغيير اللي هي لسه ما عرفناش كام ولا هيكون فيه ولا ما يكونش فيه. charge shall not be waived for medical reason. مش هتتجمع مش هتتاخد منك لو لاسباب مرضيه. تمام. where this fare combined with another fare and only fare combined is changed the penalty condition of the changed fare combined will be applied when the more than four combined is being. ده كله كلام. for domestic Turkey sector without charge. الدومستيك بتاعهم without charge after departure. ده يعني هو بصوا بيشرح كل حاجة يعني في الطبيعي. تمام. عندك ديفرنس فير خده عندك الهاير كلاس بس ده كله لسه ما وصلناش يعني لحد ما نوصل ممكن هنلاقيها في تشينج فري التيكت اصلا. تشينج از ديت فلايت كذا كذا كذا. لا استنوا افتر ديبارشر هنا the itinerary must be priced using historical fares in effect on the original ticket date. شوف الحته دي. افتر ديبارشر اللي هو بعد ما تطير الطياره سواء نو شو اللي هو ما استخدمش الذهاب او ان هو في لون رحلته اللي هو الذهاب استخدمه عادي دي او دي بستخدم الهيستوري في التسعير. يعني بعمل اف اكس بي سلاش روجر كوما ديت التصدير نفسه تاريخ التصدير اللي صدرته فيه التذكره الاولى. تمام. قبل ما يستخدمها وما يستخدمهاش. تاريخ التصدير اول تيكت نمبر خده قبل ما اعمل عليه ريشيو كان تاريخ كام. المفروض احطه لما احب اغير سواء نو شو سواء طارت الطياره عليه او سواء ما استخدمها. ده افتر ديبارشر سواء استخدم التذكره الذهاب او ما استخدمهاش طارت على الطياره هستخدم الهيستوري تيكتنج. تمام. الهيستوريكال فيرز اللي هي هجيب الهيستوري السعر القديم بتاعها بالتاريخ القديم في التاريخ ده وهشوف السعر الجديد هيطلع لي كام. تمام. The fare could have been
used for the new itinerary if purchased on the original tickets issued date. تمام اوكي. exchange date كذا كذا كذا. charge applies per transaction برضو نفس الفكرة. نفس الفكرة. طيب 5 ندخل على 5 when more than or كذا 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 charge will not apply with medical for domestic. طيب use flight coupon not sequential use of flight coupons. This fare is only valid if the flight are taken in the booking sequence كذا كذا كذا. طيب حلو. هنا نيجي من هنا اني تايم بقى. reflatation rebooking finalized before departure of the original flight. شوف احنا قرينا كل حاجة والرولز فين موجودة. being charged provide all condition except advance purchase as are completed with. النو شو بتاعنا كده اهو. شوف بعد ما جايب لي الرولز الاول عشان اقراها لان احنا هو عارفنا الطيران التركي فاهم عرفنا احنا بناخد بس الرولز بتاعتنا ونجري. بس هو جايب لي الرولز من الاول كلها كامله من قبل ما اجيب ده سوري باخد من البنالتي واجري. فهو جايب لي الرولز الاول بتاعت السعر عشان اعرفها قبل ما اعرف الرولز بتاعت البنالتي ايه. البنالتي بتاعتي ايه سوري. هنا 130 نو شو ري ايشيو ريبوكينج ريزرفيشن نيدز تو كانسلد اند ticket need reissued before the original flight otherwise is accepted as no show. يعني هنا بيقول لك اذا عايز تكنسل او تغير الحيز بتاعك لازم تكون مكنسله حتى لو انت عايز تغير فيما بعد. دي معناها عشان تلاحظوا ان انا ممكن يجينا عميل النهارده والطياره بتاعته طايره يوم 20 ديسمبر يقول لي انا مش هقدر اسافر. في حاجه ان انا اسيب التذكره بتاعته اوبن هلغي له الحيز من دلوقتي اكس اي وخلاص. لما اجي اغير عليها اغير بحاجه اسمها اف اتش اي عشان استدعي الحيز بتاعه والاسم بتاعه واعمل له ريشيو عليه. فهنا التركيه موضحه لي حاجه انه الحيز لو ما تكنسلش قبل الديت اوف ديبارشر او الاوريجينال تيكت او الاوريجينال فلايت تمام كده هتتحسب نو شو. يعني انت حتى لو انت كنسلتها لو انت عايز تغير بكره بعده هتتحسب اصلا نو شو. تمام. فالمفروض تغير قبل الوقت الرحله بوقت كافي عشان ما تتحسبش عليك نو شو. وفي طيران تاني زي الكويتيه لو انت لغيت النهارده والسفر بعد شهرين وعايز تغير بعد موعد السفر او لو انت عملت اكسل الحيز يقول لك حط غرامه النو شو. انت كنسلت من قبل موعد الرحله ولا بعدها مالناش دعوه. انت كنسلت الحيز وحط غرامه النو شو. تمام. هنا تشارج شال نوت بيو لو حاله مرضيه مش هياخدوها منك. when the change request is made in the event of no show reissued and no show charge must be في النو شو بيقول لك اهو في النو شو reissue and no show charge must be collected together. يعني في النو شو التركية زي الكويتية انك انت لو عندك نو شو تجمع الاثنين مع بعض النو شو والريشيو بتاعك بالظبط. طيب لحد دلوقتي ما عرفناش اصلا ما في يعني هو كلمة برميتد كانت فوق يعني كده فري. ممكن ننزل تحت هنا بس مديني النو شو بتاعها. حلو. هنا تشارج 130 فور نو شو. طب الكانسليشن 195 في النو فور نو شو بيفور ديبارشر هنا اهو. بس هنا دي جاب لي ثواني هنا جايب بيفور ديبارشر في التشينج. في التشينج بس يبقى التشينج فري لانه معظم التركيه التشينج بتاعها فري اول مره تقريبا. افتر ديبارشر كانسليشن خلاص ده الكانسليشن. كده احنا عرفنا انه تركيا بيرميتد. هسال الطياره كده مش جايب لي غير النو شو. طيب هنا بالنسبه للتشينج اللي مديهولي هنا ده هنا تشين بيرميتد ومش مديني مش مديني اي تفاصيل ولا اي سعر. تشين بيرميتد فور ايشيو كذا. دي ايه معناها؟ لو كلمت الطيران هقول لك التشينج فري الا اذا طبعا في ديفرنس فير هتاخده. تمام. مفيش ديفرنس فيرها خلاص. لو نفس الكلاس موجود تمام. بس لو اقل من كده ما تعملش ريشيو طبعا هتعمل على نفس الكلاس او هاير كلاس. اذا في نفس الكلاس اوكي فري اوف تشينج بس هتاخد الكلاس بتاعك وتعمل عليه ريشيو لازم عشان تغير التيكت وتاخد تيكت جديد تعمل ريشيو عليها. تمام. اذا في بنالتي بتحط سوري اذا في هاير كلاس بتاخد الهاير كلاس تشوفه كان ب 100 دينار بيجيب 110 كان ب 1000 جنيه بيجيب 1050 هتاخد ال 50 دينار تحطها از ديفرنس فير وتعمل الريشيو بتاعك حاجه عادي من غير بنالتي. الا لو كانت في النو شو
تمام. والنو شو طبعا ما وضحوش هنا من امتى لامتى ولا الساعه كام ولا كذا. في الحاله دي هتسال قبل السفر ب 24 ساعه 48 ساعه، يفضل تسال الطيران النو شو بتاعكم للساعه كام. تتصل بالسيستم لو ما عرفش الطيران، لو ما وصلتش للطيران النو شو بتاع الطيران كذا كام. ده او ده ممكن يفيدك. هيقول لك اعمل ريشيو على مسؤوليتي مثلا. اماديوس ده مثلا اعمل ريشيو على مسؤوليته. هنعمل ريشيو اف اكس كيو بخطوه واحده، هنعمل ريشيو اصلا مخلص اوتوماتيك. بس ده مش مضمون دايما، او مش البروفيشنال بتاع الموظف اللي هو يروح للاوتوماتيك دايما. مع ان انا بكلم اماديوس كان في حاجه عندي في القطريه عايز اعرفها من، بيقول لي ليه انت ما عملتهاش بالاف اكس كيو. يا عم انا مش عارف، مش عايز اعملها، مش عارفه مضمونه ولا مش مضمونه بالنسبه لكم. لو جه ديبت عليا مين اللي هيشيله؟ انا عامل الخطوات بايدي وواثق ان الريشيو بتاعي صح، خلاص اذا جه ديبت انا هعرف اتكلم. لكن عملت الاف اكس كيو انا مش ظاهر لي غير ارقام قدامي والنتيجه بس. بس دي برضه الاف اكس كيو ممكن نتاكد منها على الاقل كام اللي هيدفعه العميل، وبعد كده نعملها مانوال بايدينا. فاماديوس ممكن يعملها لك اوتوماتيك. يعني لو عملتها، يعني انا القطريه كان نو شو تقريبا وقتها دي، تقريبا كان نو شو يعني على ما اعتقد. يعني كان قبل السفر بساعتين ثلاثه على ما اعتقد او 4 ساعات، مش متذكر يعني. بس ما او لا 4 ساعات عملتها مره ما في كانش في نو شو. بس كان في وقت في نو شو لما عملت جت لي البنالتي بتاعت نو شو الاف اكس كيو. بس بالرغم من ذلك انا عملتها مانوال. بكلم الطيران الاماديوس بسال واحد اتنين تلاته، بيقول لي ما تعملها اف اكس كيو احسن لك واضمن لك. هم عندنا، احنا عندنا، احنا هناخد الريسك، ولو لا قدر الله في حاجه عندك احنا بنشيلها وي وي والكلام ده كله. بس ما علينا، مش مهم. احنا خلينا في اللي احنا فيه يعني. فتسأل الطيران ايه النشو بتاعهم الساعة كام، كام ساعة قبل السفر ولا كام يوم قبل السفر افضل. طيب تمام كده. تمام كده. اللي عايز رولز اي طيارة اللي فيه حاجة في، دور مع نفسك انت على السيستم عندك. نصيحة يعني ديكم قاعدين على السيستم، دوروا شوفوا البنالتي بتاع الطيران ده والطيران ده والطيران ده. في حاجات مش فاهمينها نتكلم فيها مع بعض، نكتبها في كومنت. عايز شرح دي ايه مثلا، عايز دي ايه معناها، دي كذا، نتكلم مع بعض. طيب كده عرفنا نجيب البنانة الحمد لله وتمام. طب غرامة التاكس، غرامة التغيير للطيران كده التركية ما ادتنيش التاكس بتاعها ايه. تركيا مثلا هعمل ايه بقى؟ هعمل الانتري ده جي جي اماديوس كويت تاكس. طبعا جي جي اماديوس كويت تاكس. دي هتجيب لي الضرايب. دي كانت الاول للضرايب طبعا التاكس كود، لانه لما عايز اعمل ريشيو لو نو شو، في طيران يقول لك النو شو بتاعها ليه ضريبه برضه، في طيران يقول لك ضيفوا على التوتال كده يعني. تمام. فالاول كنا بنجيب الضرايب بتاعتنا بالشكل ده، التاكس كود بتاعتنا. هنا بصوا، بس خليني اجرب حاجه يمكن تشتغل. اماديوس اي جي تاكس مش هتشتغل. ليه بقى انا عملت لكم كده؟ لان الانتري بتاعي جي جي اماديوس ثابت، كي دبليو كويت، ايجيبت اي جي، سعوديه اس اي مثلا. تمام. كل دوله وليها الكود بتاعها. تشوف دوله الكود شغال انت ازاي على السيستم بتاعك بكود الدوله بتاعك، وتحطه كده كلمه تاكس هتجيب لك الضرايب اللي موجوده هنا. الانتري بتاعي جي جي اماديوس تاكس قرار للانتري. الانتري بتاعي من هو تاريخ 25 اكتوبر ل 12 من سوري من بدايه 25 اكتوبر 20. تمام. ده التاريخ تقريبا اللي اتحط فيه الرولز دي او التحديث، او ما مش عارف بالظبط. الساعه 12 بتوقيت جرينتش. هنا ري ايشيو تاكس كود. هنا الاي اي ده كود الطيران، ده كله تحت بعض كود الطيران. تمام. هنا الري ايشيو اور تاكس كود. تمام. بيجيب لك الري ايشيو ايه او التاكس كود بتاعه ري ايشيو ات اي اوفيس. يعني ده في الامريكان ايرلاين اوفيس. بس ما فيش، ما مش هتعمل ريشيو عندك عندهم هم. الامريكان الاير كندا تشارلي بيتر مثلا. الاير انديا اوسكار دلتا افتر ابروفال فروم اير انديا. لان الهنديه اصلا احنا ما بنصدرهاش عندنا، بنصدرها في المكتب بتاعهم حاليا. اي تي اكس بي اي زولو الايطاليه اكس بي بي اي بريتش اي ام دي كده. ال 10 دولار ال 20 دولار 50 دولار اللي هيدوم لي هعمل بيهم اي ام دي. طبعا ده غير الري ايشيو. لو في ديفرنس فير بعمل بيه نورمال ري ايشيو. البنالتي بتاعتي ما بحطهاش، بعمل بيه اي ام دي لوحده. الاي ام دي زي انفويس كده منفصله. الضريبه اللي هدفعها او الغرامه اللي هدفعها منفصله للطيران، بس بتتعمل في نفس البوكينج برضه، بس بتاخد رقم تاني زي رقم تيكت كده تاني. تمام. الاي 3 الهجيان دي دي اي فور نو شو دي يو اهو حاطط لك الاثنين مع بعض. كذا كذا اي ام ده اهو سي اكس دي ال اي ام دي اميريتس او دي اي ام دي اونلي فور جروب. لو جروب بس عندك هوليداي نيم تشينج.
لو عايز تعمل اي ام دي بتعمل في الحاجات دي فقط. يعني في اي ام دي برضه عندهم بس مش لكله. الاي ام دي معظمه بيتعمل الاكسترا باجج. تمام. اكسترا لاجج، عايز تزيد وزن او شنطه زياده بتزيد. الاثيوبيان اي تي، الاتحاد اكس بي، فازر، فلاي دبي تشارلي، تشارلي بيتر، جلف او اي، نو شو او بي. يعني تلاحظوا ثلاث اربع طيران حتى الان ولا خمسه حاطط لي النو شو بتاعه ايه. برضو النو شو ليه كود عشان يعرف دي بتاعت ايه بالظبط، انت حاططها له ليه. تمام. اتش ار دي يو كي اي اوسكار دلتا، كي ال ام والاير فرنس طبعا عشان هم شركه يعتبر واحده. تمام. يعتبر في اجريمنت كبير بينهم، مش اجريمنت وبس. الاي ام دي بيتعملوا بالاي ام دي. الكي كي اد اون توتال اهو، اطلس جيت، والراجل بريحنا، حطه في التوتال وريح نفسك، اعمل الريشيو بتاعك عادي، اربع خمس خطوات وخلص التيكت بتاعتك. الكي كيو، الكي يو اي ام دي او ريشيو روجر فازر. والله العظيم يا اخوانا الكويتيه اول مره ينزل الاي ام دي من حوالي 5 سنين. كان اول مره اعمل ريشيو على الكويتيه بالاي ام دي. مش اول مره خالص، بس لا يعني كنا نعمل قبل كده الاي ام دي لما نزل عملنا بيهم. 15 دينار كانت البنالتي بتاعتهم الاول الكويتيه قبل ما تبقى 8 و10 و15 و12 و25. كانت ب 15 دينار. انا عملت بيها اي ام دي، جاب لي عليها ديبت. بسأل المحاسب بتاعنا ليه الديبت ده جالي، قال لي المحاسب بتاعهم هناك بيقول لي فين البنالتي، انتم ما جبتوش بنالتي. طب وريني يا عم الميمو نوت اللي عندك. وريها لي الديبت نوت. تمام. وريها لي بشوف، بيقول لي ذا كود اللي هو اسمه ايه ده البنالتي مش موضوعه. قلت له يا عم الموضوع اي ام دي. قال لي احنا اتكلمت انا المحاسب بنفسي بعد كده، ازاي حضرتك انت بتجيب عليا بتجيبوا عليا كذا كذا ديبت في كذا كذا كذا. قال لي ايه الاي ام دي اللي انت عامله ده؟ قلت له ده اي ام دي، انا معمول على حاجه عالميه نزلت اي ام دي. الغرامه بيقولوا احنا ما عندناش خلفيه لسه بيه، الاداره بتاعتنا ما بلغتناش نتعامل بيه. وبعدين حطوها هم على السيستم عادي وبقوا يعملوها عادي. ولذلك الكويتيه حاليا لما بعملها روجر فازر، ما بعملهاش اي ام دي، مع انه الاثنين مسموحين. بس ابدا مش هفكر اعملها بالاي ام دي بصراحه. تمام. وبالشكل ده ايه نكون عرفنا. طبعا تنزل طبعا، شوف الطياره اللي انت عايزها ايه، وتشوف لحد كيو 8. كل ده كل ده تاكس للطيران، تاكس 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 تاكس. تنزل تشوف الطياره اللي انت عايزها. كده اتمنى اكون انا افدتكم افاده دسيمه، مش افاده وبس. تمام. لانه اللفه دي كلها، تمام، يعني هتعيدها اكتر من مره لانه فيها لخبطه. انا بتلخبط وانت بتتلخبط، ودي حاجه تلخبط مش ما بتلخبطش يا اخوانا، عشان ما حدش يتضايق، ما حدش يزعل، ما حدش يقول انا مش فاهم حاجه. يعني معلش لو شرح انا وحش يقولوا لي شرحك وحش وما تكملش معانا تاني، مع احترامي ليكم يعني ايه. انا عشان انا بتلخبط اصلا فبقول لكم موضوع يلخبط، مش عشان شرح وبس. ما ممكن شرح انا مش مستفادين منه، دي اللي مش مستفاد يقول لي يا فندم احنا مش مستفادين منك حاجه، بطل واسكت وخلاص عادي، والله مش هزعل. انا مش هزعل ولا هتضايق بامانه، مفيش مشكله. بس بقول لكم الموضوع يلخبط اصلا يا اخوانا، ما تتضايقوش في حاجه زي دي، بس محتاجه فهم شويه، تركيز شويه، ان انا اقرا بس بالراحه الحاجه دي ايه معناها ورايحه فين وجايه من فين، مش اكتر. مش شرط ان انا اكون يعني خلاص يعني مية مية في كل حاجه، لا. واللي ما بيغلطش ما بيتعلمش على فكره. يعني هو لسه بقول لكم الكوتيه اللي ديبت عليها، هي مش غلطه مني، هي غلطه ان انا عملت اي ام دي. لانه بالفعل ما كانش في غير اي ام دي ظاهره على السيستم بالتاكس، كانت موجوده اي ام دي زي كده، الروجر فازر مش موجوده اصلا. كلمت اماديو سيستم طبعا، انا كان لسه نازل، لازم بنستفسر برضه لما حاجه جديده لسه نازله. نكلم نعملها اي ام دي، اه اعملها عادي. طب الكودية عندها علم، اه عندها علم، طب تمام يعني اه. بعد كده رحت احاول مع ميديوس ان انا يرجعوا لي الديبت، مش فاكر مين اللي كلمته طبعا، ومش فاكر. طب هات التاريخ، هات كذا، طب ما موجود تاريخ الريشيو عندك شوف. لا انا هراجع كل ده. بس شوف كلمت مين وقال لك اعملها اي ام دي، لان هو اكيد كلم حد من الطيران الكويتيه، واحنا هنكلم الطيران الكويتيه. بس انا نفضت قلت 15 دينار الحمد لله انا جيت على كده. فعادي كلنا بنغلط وكلنا من غلطه. انا غلطه بسيطه ان انا نسيت اكنسل حجز، يعني انا ما عملتش ريشيو اصلا عشان يجي ديبت. ده بقى ده حيز ما تصدرش اصلا، ما تصدرش خالص. وزميلي كان عامل زيه وانا عملت زيه تاني. العمانيه جايبه لي خمس دنانير مش عارف ولا 4 دنانير ديبت عشان انا ما كنسلتش الحيز. فعادي يعني الاخطاء وارده، وكلنا بنتعلم من بعض، وكلنا لحد ما ربنا يدينا طولة العمر ونفرج الحياه بنتعلم. والعالم مش وحش يعني ولا عيب، والكبير بيتعلم والصغير بيتعلم، وكل واحد على قد فهمه ربنا مديله هيستوعب ويفهم.
واللي مش فاهم والله هعيد له مره واثنين وثلاثه، حتى لو يجي يكلمني خاص مفيش مشكله. عنده الايميل يبعت لي على الايميل بتاع القناه عندكم، ابعتوا لي عليه يا استاذ فادي في كذا كذا، وده انا عادي اديكوا، بس للاسف رقمي عشان انشره على الملأ كده، لا مؤاخذة ما اضمنش مين يتصل بيا، بس لو حد طلبه مثلا يتكلم معايا عن اللي يبعت لي على الايميل رقم وانا هرن عليه على طول. مفيش مشكلة. الفيس بتاعي تقريبا عندكم عادي، مفيش مشكلة برضو نتكلم على الفيس عادي، ناس كتير عندها الفيس بتاعي منكم. مفيش مشكلة. تحت امركم في اي وقت يعني. اللي مش فاهم حاجة يقول عيدها تاني مفيش مشكلة، او اللي مش فاهم حاجة يقول لي انا مش فاهم الحتة دي، واللي عايز الفايلات يا اخوانا يطلبها موجودة. انا برضو بعتذر للمره الثالثه ان انا ما يعني قصرت معاكم، ان انا الفايلات ما بعتهاش قبل كده. في ناس كتير هرجع ان شاء الله، ربنا يديني بس ايه شويه وقت كده ان انا اشوف الكومنتات كلها بتاعتكم والناس اللي بعت لي ايميلاتها من قبل كده، وهاخد الايميلات دي ان شاء الله، وهبعت لها هبعت لها واحد واحد الفايلات اللي هي كانت طالباها، حتى الفايلات الجديده بالمره، عشان ربما حد يكون محرج فيكم يطلب، ولا مثلا عشان ما ردتش عليه في الاول. انا بعتذر لكم وبقول لكم كان ضغط عليا، وكان ما كنتش اصلا يعني، كان حتى الموبايل كان على الموبايل والله، هم باجي ابعتهم ما بيوصلوش، وناس ببعتها لها على الواتساب ما كانتش توصل معظمها. ما اعرفش كان المشكله في الواتس عنده ولا عندي، ما اعرفش في ايه. فمعلش سامحوني. اللي عايز الكورسات القديمه اوكي، كورس الايميلات اوكي، الريشيو بدايته اهو اوكي. عايز الادفانس، عايز البيزك، عايزين نعيد، لو عايزين نعيد البيزك تاني من جديد والادفانس من جديد بشكل افضل، لان الصوره زي ما انتم شايفين الحمد لله عرفنا نعدلها اوكي برضو معاكم، مفيش مشكله. واسيبكم على خير ان شاء الله، واتمنى اكون افدتكم النهارده. شكرا لحسن استماعكم يا جماعه، اشوفكم على خير الحلقه الجايه ان شاء الله. مع الف سلامه.